السلام عليكم اخوتي الناس ديال الجزائر والمغرب. هذا الفيديو هذا غادي نلوحو على شي ناس. هاد شفت واحد الفيديو ديال ال buzz وواحد السيد سميتو عبد القادر كيدوي عليا انا وكيدوي على اكرام وكذا والحيحه ناضيه. المهم غادي نجيكم الخلاصة نتاع هادشي كامل. غادي نقربوا عاد مازال يتلاحوا فيديوهات واحد اخرين اللي فيهم الدلائل ونتاع البنت غادي تهضر اللي سميتها اكرام وداك الشيء كامل. So هذا واحد اليوم من واحد الايام كنت غادي للخدمة بحال عباد الله في نيويورك، غادي لل train باش نمشي ال train ديالي نمشي نتلاح لخدمتي. كنتلاقى واحد البنت واحله حاصله، قالت لي انا خصنا شي واحد اللي يعاونني ما يعاونني كيفاش ندير نخرج ورقة نتاع ال train باش نطلع ال train. So انا اللي درت وريتها هذه كيفاش تلاقيت انا هاد السيدة اللي سميتها اكرام، وريتها كيفاش درت قطع ال train وكذا. جا سميتو مني منك راكم عارفين امريكا الهضرة where you from وكذا. هادي بدينا كنتجاوزوا في الهضرة، كتعاود لي l'histoire ديالها انا منين منين، وانا قلت لها راه انا مغربي كذا، صراحة حنا بحال خوت عائلة كذا. هادي قالت لي انا مشاكل وعاد جيت لهنا، وبدات كتعاود لي l'histoire ديالها كيفاش وقع ليا وكيفاش ما وقعش ليا. المهم انا ما غاديش ندخل في les détails، les détails نخليتها هي تهضر عليهم داكشي بيناتهم، فهمتيني. انا غادي نجي غادي نهضر على كيفاش تلاقيت انا السيدة وشنو هي العلاقة اللي كانت بيني وبينها. So ملي غادي في ال train بحال هكاك البنت حاصله مازال جديدة ما عارفه والو. So قلت ليها انا بحال بنت بلادي، ها النمرة ديال التليفون، احتاجيتي اي حاجة عيطي ليا، اي مساعدة اي حاجة، المهم انا نبين لك اللي كاين. ما عليناش. المهم داز لاغت لي ساليت الخدمة ديالي، لاغت لي عيطت لها تلاقينا كلشي بخير ما وقع والو كذا. قالت لك ما وقع والو كلشي مزيان كلشي في امان الله. المهم حنا كنخرجوا كنعاودوا مراجعات، عاوتاني دخلت للسبيطار panic attack، جاتها appel من عند الزوج ديالها القديم اللي سميتو قدور ولا عبد القادر، جاتها سميتو appel قالت لك نعم اسيدي، قالت لك تهديد ما تهديد. المهم داكشي شي جاتها panic attack طاحت كدا مشات للسبيطار. انا هي ديك فاش جاتني emergency call من عند السبيطار، حيت النمرة ديالي الوحيدة اللي كانت عندها ديك الساعة، ما عندها لا friends لا والو. So جات ال emergency call عيطوا لي، قلت لها ياك لاباس كلشي بخير، بغيتيني نجي نشوف كي؟ قالت لي لا كلشي بخير، هذا النهار الثاني اللي غادي نعرفها فيه. قالت لي لا كلشي بخير، انا صافي بالليل غادي تلقوني غادي نخرج في حالاتي المسائل. صافي تلقوها مشات خرجت من السبيطار، تلاقينا كتعاود لي على المواضيع، شنو قال لي شنو قال لي شنو قال لي. عطيتها les advices، قلت لها شنو خصك دير شنو خصك دير شنو خصك دير، كيما غادي نقول لاي بنت البلاد فهمتيني، جات من الغربة جديدة ما عارفه والو. So she needs the help and she found me and she's blessed because she found the right guy. If it was someone else I promise you guys that it's gonna be a different story. هذه وقع داكشي اللي كان كيهضر عليه صاحبنا. So صاحبنا كي دار جاب التصاور ديالي انا واكرام، باش كنا كنخرجوا وكنعاونها وكنساعدها والمسائل. جاب تصاوري مشى l'agence ديال التليفون ديالها، حيت حل كلشي بسميتو، خدا النمرة ديالها، قال لهم راه تلف لي التليفون بغيت نخرج النمرة ديالي قديمة. خدا النمرة ديالها، انا صيفط لها message كما العادة في الصباح، كلشي بخير كلشي صبحتي مزيان في امان الله. قالت لي اياه، وكان صاحبنا اللي كيدوي معايا ديك اللقطة، كان هو اللي كيدوي معايا. So بدا عليا كدا وانا عند بالي كنهضر مع اكرام، ماشي مشكل، حنا ما كاينش شي حاجة ديال العيب. So انا نوريكم دابا، غادي نوريكم التصاور اللي لاح في الانترنت، ها هما هادو كلشي غادي نوريكم دابا ونقرا لكم ال conversation. بلاتي نقلبوا الكاميرا، بلاتي هما. So هاي ديك كي بدات، هادشي كان في 15 ماي، هادشي داز عليه 3 شهور وعاد تلاح هادي يومين 3 ايام. So هاك بدينا في le mai le 15، هادشي داز عليه at least واحد 2 ولا 3 months. هادو هما التصاور اللي لايح صاحبنا ياكو، هادو التصاور اللي صيفط الاكرام كاملين فعلا ياه. هانتوما بلاتي انا نوريكم دابا ال conversation شنو فيها. ها كي بدينا، قلت لها هنا صيفط لها تصويره، قلت لها I'm high as fuck I can't even wake up so you know sometimes I do whatever I have to do so that's my life you know I live my life I'm not gonna talk about it but you know can you send me some of our pictures please. قلت لها which ones you have all of them. هانتوما اخوتي باش ما نحسبكمش كنكذب، هادي راه هو اللي كان كيهضر معايا، حساب لي اكرام لحدنا الان عاد اكتشفنا. قال لي send me need to see them، قلت له okay. قال لي thanks. انا فاش بديت كنصيفط له التصاور وشوف شنو قال لي، قال لي صيفط لي our hot ones. انا ما شفتش ديك الساعة ديك our hot ones، مازال كنصيفط التصاور، بقيت كنصيفط هادشي كامل. هانتوما كتشوفوا اخوتي التصاور ها هما كاملين كاملين التصاور. شوف هنا شنو قال لي، قال لي love them، قال لي send me our crazy ones. قلت له I don't have any crazy ones، قلت له ولكن I'm gonna send you what I still have. قال لي miss to see them. ها انتم. Mr. Steven. قال لي still waiting. قلت له still waiting for what؟ I already gave you all that I have. انتم قراو ال conversation ونديروا.